عوفني، والله ماكو هيج، بس عوفني. خوذة مال مثقفين، طحين خلي كيلو، بودرة حليب نص كلاص، بيكنج هونهر. هسه خلطها موتها. زيت مال مثقفين كلاصين، وهسه اعجن. خاشوقة ريحة الكليتشة، ما اعرف شو اسمها. اي، جيب كلاص ماي، واني خلي خاشوقتين يعني، اي نعم، هذا شكر يعني. واني خاشوقة خميرة صغيرة ونص خاشوقة ملح. هسه نعوفها ترتاح نص ساعة ونرجع لكم. ايه لازم يعني. هاك واوع. جيب فستق، خاشوقة شكر ناعم، حليب مكثف خاشوقة، جوز مطحون، شوية هيل، حليب مكثف، خاشوقة شكر. جيب جوارب بيبيتك. باوع بس باوع. اللي باع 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 باع. لا لا، ما راح صيح، لا تخاف. خلي بيضة انا هنا بالسكر عمود البيض لا يزنخ. هسه فوتها بالفرن. اك باوع، اك باوع. لك هيك، لك هي معمول ولا كليجة؟ دعت امك عوفها. بس خلينا متابعين شغل عمو خليل بس فستق احمد جدا. يابا عوفني، والله ماكو هيج، بس عوفني. باوعلي الفستق.